Bonjour، بتعرف شو هي الشوكولامو؟ تعالوا معي لعرفكن عليها. عندك شوكولامو؟ ايه موجود. هلا سؤال بس تفيق الصبح شو بتقول؟ ايه انا وقت فيق من النوم الا لامي صباح الخير بتستغرب امي. طيب جربت شي مرة تقلها bonjour؟ ممكن نام برات البيت ساعتها، انه هيك يكون ساعتها الوضع كثير تفاقم يعني. ما بيقول bonjour. من شو بتتكون هي؟ خمس طابات بوظة شوكولا مع نسلة وكريمة وشوكولا وقطع بسكوت و sirop شوكولا. يلا نبلش. وترى هي هي الشوكولامو للي ما بيعرفها، ما انا بظن الكل بيعرفها الا نضال احمدي. جربوا تذوقوا، جربوا تذوقوا، والله حتاكل شغله تدعينا عليها. عندك خبزه؟ يعطيك العافيه. هلا نحن عاملين مسابقه، رح نسال اشخاص بالطريق مين بيعرف شوكولامو ومين ما بيعرفها. يعني ما بيعرفها رح يربح من عندك بطاقه يجي يدوق شوكولامو. هدول الكروت رح نكتب عليهم اسم المنصة We Are بالعربي Plus، حنعطيهم للأشخاص كرمال ياخذوا الشوكولامو من عندك. مرحبا، صباح الخير. صباح الخير، وين عايشة انت؟ العالم بتقول bonjour الصبح. Bonjour. Bonjour ونص. هلا سؤال، بتعرف الشوكولامو؟ انا اكثر واحد بعرف الشوكولامو، انا عايش على الشوكولامو، اساسا عامل diet عليها. يعني الصبح باكل شوكولامو، ظهر شوكولامو، بس هلا الدكتور كثير يعني مقوي لي ال diet، ما عم باكلها مع خبز، مع توست اسمر حصرا. طيب شو رايك بالترند يلي طلع على السوريين ما بيعرفوا شو هي الشوكولا؟ لك نحن اكثر عالم نعرف الشوكولامو، اكثر عالم نعرف، عايشين عليها من صغرتنا. نحن بنولد نفطم شوكولامو، العالم تنفطم على حليب، نحن شوكولامو. لكم ايه والله امبارح. هلا انا ما عرفتها غير لما تمسخرت على السوريين وكذا. ايه انه هي طبقة wow ونحن ما بنعرفها، عرفتي علي؟ ولا اطيب. على قلبك. هلا Bye. مرحبا، بتعرف شو هي الشوكولا؟ هي اللي عم يتمسخروا عليها اللبنانية. ايه شو؟ دقتها؟ لا ما بعرف، انا ما بعرف شو يعني شوكولامو اصلا. عن جد بضايق اول مرة؟ اعوذ بالله، ما بنعرفه نحن الشعب السوري ما بيعرفه. لا عن جد. ايه اكيد بنعرفه يعني الشوكولا. طيب سؤال، بس في الصبح شو بتقول؟ صباح الخير. بتقول bonjour؟ لا اعوذ بالله، هي معقول؟ وصلتنا لسه. ماشي، يعطيك العافية. الله يعافيك. مرحبا. اهلا وسهلا. ضايق الشوكولامو من قبل؟ لا والله. طيب okay، نحن ما عندنا سوري ما يعرف شو هي الشوكولامو، فهي كرت من عند فانيلو بتربح معنا وحدة شوكولامو بتاخذها، هي مقدمة من منصتنا We Are بالعربي Plus. تمام؟ متابعكم على الفيس. المحل بتعرفه؟ ايه بالمول التاني. ماشي. تمام. المول. سلم ايديكي. Bye. مرحبا. بتعرف الشوكولامو؟ لا والله. مو ضايقة من قبل؟ لا. طيب احذر شو، نحن ما عندنا سوري ما يعرف شو الشوكولامو. بتعرف فانيلو؟ ايه. خاصون مول؟ فانيلو؟ لا والله. Okay، هذا محل بيعمل سلطات فواكه، عنده شوكولامو، رح تربح معنا بطاقة. تفضل. ايه. تروح تاكل من عنده. Okay؟ ايه يسلموا. صحتين وهنا. اهلا. Bye. يعطيك العافية. يا الله يعافيك يا هلا. ايه طبعا. شو متكونة؟ بوظة وشوكولا ونسلة ومكسرات وكذا وهيك شغلات يعني. برافو، قالوا انه السوريين ما بيعرفوا شو الشوكولا. لا لا ما بيفهم، هذا اللي بيحكي هيك ما بيفهم. طيب بس تفيق الصبح شو بتقول؟ صباح الخير. ما بتقول bonjour؟ لا بكره اللي بيقول bonjour. طيب ماشي، يعطيك العافية. يا هلا. بتعرف شوكولا؟ لا والله ولا بدي اعرفها، وشفتها على الفيس وما بدي اعرفها، يا ريت لا تعرفيني عليها. ليه؟ ما بدي. ما بدك تعرفها؟ طيب بس سؤال، الصبح بس تفيق شو بتقول؟ ها؟ الصبح بس تفيق شو؟ يا رب. ما بتقول bonjour؟ لا ما بحكي مع حدا. ماشي يعطيك العافية. اهلا وسهلا. غيرت رأيي. بدي اعرفك عليه. ما بدي والله ما بدي. هاد كرت من فانيلو بمول قاسيوم الطابق الثالث، تروح مقدمة من We Are بالعربي Plus. دوق الشوكولامو حتدعي لي. صحتين وهنا. بتعرف شو هي الشوكولا؟ لكن مثل المي، مكونة من مي، شو بدها تتكون يعني شوكولا؟ دايما من منصتنا من فانيلو بقاسيون مول طابق ثالث من We Are بالعربي Plus. حتدوق الشوكولامو، ما عندنا سوري ما يعرف شو الشوكولامو. تمام. يعطيك العافية. أهلا وسهلا. مرحبا. اهلا وسهلا. سؤال، بتعرفي شوكولامو؟ هلا سمعنا عنه. ضايقتيها من قبل؟ لا بصراحة. طيب ماشي، نحن ما عندنا حدا سوري ما يدوق شو هي الشوكولامو او ما يعرف شو هي الشوكولامو. طبعا. فهاد كرت من فانيلو بيطلع لك فيه شوكولامو. سلم ايديك. هو بقاسيون مول طابق ثالث. بعرفه. صحتين وهنا. على قلبك. Bye. وهيك خلصوا الكروت كلها وما عنا حدا ما يعرف شو هي الشوكولامو.